السلام عليكم طلبتي الأعزاء. في هذه الحصة إن شاء الله سنتعرف على حروف اللغة الأمازيغية مع المقاطع الصوتية وبعض الكلمات التي توجد فيها هذه الحروف. الحرف الأول آ آ آ آ آ آ أسلمد أسلمد أستاذ. أسكيل أو حرف أو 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 ألوج ألوج دفتر. أسكيل إي حرف إي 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 تنمل تنمل مدرسة. ن أسكيل ن حرف ن نا نو ني أن أن إن آنو آنو بئر. أسكيل د حرف د دا دو دي أد أود إد أدلس أدلس كتاب. أسكيل ت تا تو تي أت أت إت تغدى تغدى مسطرة. م م ما مو مي أم أم إم أمش أمش قط. و و و و وي أو أو إو أوتيل أوتيل. أسكيل ل ل لا لو لي ال أل إل إلو إلو. ج ج جا جو جي أج أوج إج تيمزجيدا تيمزجيدا مسجد. ق ق قا قو قي أق أق إق أقرب أقرب. ك ك كا كو كي أك أوك إيك أكراج أكراج قلم الرصاص. أك أك حرف مشفى. كا كو كي أك أوك إيك إسكفال إسكفال. أج أج جا جو جي أج أوج إيج أجديل أجديل. غ غ غا غو غي أغ أغ إغ
أغراس أغراس طريق ح ح حا حو حي أح أح إح أحنجير أحنجير طفل الض الض ضاع ضو ضي أض أض إض أضار أضار ب ب با بو بي أب أب إب إبوركسن إبوركسن س س سا سو سي أس أس إس تسفى تسفى ف ف فا فو في أف أوف إف أفوس أفوس ط ط طا طو طي أط أط إط تط تط ر ر را رو ري أر أر إر تفرست تفرست ش ش شا شو شي أش أوش إش أشن أشن ه ه ها هو هي أه أه إه تهريت تهريت إيه إيه يا يو يي أي أوي إي تدفويت تدفويت ز ز زا زو زي أز أوز إز أزللام أزللام خ خ خا خو خي أخ أخ إخ تخسيت تخسيت ج ج جا جو جي أج أج إج توجع توجع عائلة ظ هذا حرف مفخم ظا ظو ظي أظ أظ إظ أظاليم أظاليم الر حرف مفخم الر را رو ري أر أر إر أغرب أغرب ص ص صا صو صي أص أوس إص تصفدت تصفدت ع ع
ع عو عي أع أوع إع أزعضض أزعضض إه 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 إه. عفرت الطو عفرت الطو